السلام عليكم ورحمة الله. معكم نادر من كلينيك موتو. رجعنا لكم هذا الفيديو الثالث نحكيو فيه على البلوك نتاع البصر، اللي قلنا فيه الفيلبروكان بالع وكت ركبنا له الفيلبروكان جديد. فهمتني؟ تبارك الله حاجة جديدة ونظيفة. طريقة تركيب بالطبيعة لازم تكون ديما على نظافة، لازم الفيلو يتحرك وأموره مريقلة مساو، ما عنده حتى مشكلة وما عنده حتى حاجة تعرض له. لازم لحلة جست ما دور بيدك لازم يتحرك وأموره مريقلة. باهي. نجيو لسبب المشكل هذا يا سي الفيلبروكان الشنوة اللي كان راكب فيها اللي هو اخي بمارك ما يمشيش معاها الجملة. هذا هو الفيلبروكان السلعة حالة. هاكا الحمد لله تمكنا من باش نبدلوا لها واحد اخر نرتاحوا منه. تو بقدرة ربي يرتاح الفيبراسيون تولي البراويلات يعيشون، ما عادش نحسوا بالموتور تخذ بينا. ان شاء الله تابعونا في الفيديو الجاي بحول الله كي يخدموها ونرجلوا لها امورها. السلام عليكم، مرحبا بالناس الكل ومرحبا بالناس المغرومة الكل. سلام.